السلام عليكم خاوتنا، مساء الخير. صارت لنا حادثة اليوم في المحل تاعنا المتواجد بالقبة. دخلت هذا ما نقولوا الاخت، المهم هذه اللفعة هذه مع الطفلة الصغيرة راهي تدور في الحوانت، apparemment عندها méthode تاع سرقة très professionnelle. شوف، دخلت لهنا الحانوت direct، رحت la caisse، شفت les vendeurs باللي كانوا لاهيين شوية مع les clients. سبحان الله، تقول عليها سحاره. شوف، واحد ما قدر يجوز لهنا. شوف، رفدت الدراهم بكل ثقة وكل كما نقولوا احترافيه. دخلت دات recette تاع 2 jours، دات en plus دات les billets 200. Voilà، كيما راكم تشوفوا راني ندير بالعرض البطيء هنا باش تشوفوها bien، بالك كاش واحد يشوفها، بالك شي واحد يعرفها، بالك بارطاجيوها خاوتي، بالك تلحق المسؤولين، تلحق العباد اللي يكونوا بالك يعرفوها، كاش واحد من اهلها، بالك من فاميلتها يكاكيها واش راهي دير، parce que حاجة كيما هذه تلعب خبزه تاع خدامين، تلعب خبزه تاع ناس تسترزق. عباد كيما هذو لا ضمير، لا ملة، لا دين، لا احترام. والدراري الصغار، طفله صغيرة ملايكة معاها تعلمها في دعاوي الشر. هاي ليكم انا خاوتي، تبان bien normalement ال visage تاعها، دير piercing mauvais genre، واحد ال mauvais genre هكا، الله يحفظ ويستر. هاي معها طفله صغيرة تعلم فيها السرقة من الصغر، دراهم الحرام. لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. شوفوا شوفوا، سبحان الله، ذيك الفاتشة ربي سبحانه. هذه باينة ما ديرش خمار، باينة بلي دايرته غير provisoire. بالك نصوفيو كاش انسان مؤمن، انسان عنده حانوت راه يسترزق، بالك نكونوا السبه، بالك يتصوفا. المهم خوتي، عسوا رواحكم، واللي يشوفها يقدر يبلغنا.